درسنا الجديد لليوم أيها الأصدقاء خاص بتنسيق التاريخ. التاريخ عندما يتم إدخاله عن طريق المبرمج أو عن طريق المستخدم يدخل ويتم استدراجه عن طريق ملف نصي، يكون له خصوصية النص في بعض الأحيان عندما لا نضع لها هذه الدالة. فإذا المتغير الذي تم تعريفه وتم إعطائه قيمة، هذه القيمة تم إلصاقها بهذه الدالة لكي يحتفظ المتغير بأن هذه القيمة هي تاريخ. فإذا عندما نعود برمجيا ونعطيها في الفيجوال بيزك أو في الفورم إلى أداة إدخال، وهذه الأداة إدخال ترحل إلى خلايا الإكسل، بهذه الحالة ترحل هذه القيمة كتاريخ، وبعمليات التصفية وعمليات البحث يبحث عنها كتاريخ، لا ترحل كنص، فنقع في متاهة أننا يجب أن نحولها إلى تنسيق تاريخ. يجب أن نضع هذه الدالة قبل تعريفنا للمتغير لهذا النص لكي يأخذ خصوصية التاريخ. نلاحظ أنها نافذة عادية تعرض لكنها تختص بأنها تاريخ. نلاحظ كيف تم معرفتها كتاريخ. تم وضع هنا صفر، فإذا نحن الآن لم نضع صفر. عندما نطلب إظهار الفورم نلاحظ أنها عندما تضع هنا صفر فإذا إنها تعرفت عليها كتاريخ. درس مهم جدا، وهذه الدالة مهمة جدا يجب أن نستخدمها عندما يكون لنا خانة إدخال تاريخ. شكرا لمتابعتكم.